تسلمي لي. تحكي عليك والله كله بالخير الحمد لله. تعال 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 هون، تعال هون. ايه استاذ قل لي. بدي اقول لك ان شاء الله يقول قل لي استاذ امرني. بكل خير؟ بكل خير؟ والله يا استاذ ليك، انا نقابة الفنانين طلع بختارك من بين الكل، انا من نقابة الفنانين من بين الكل بختارك. لا لا شكيتك لله الهي. كثير بحبك والله، كثير بحبك. يا حبيبي استاذ مهند تعال معي. لا جيبه معك. انتم مين بدك؟ انا وياك فاضي؟ لا كنا بس نلعب ما في مشكلة. يلي بدك اياه، انتم مين من كان بدكم اختاروا؟ هلا اسمع لي لك، بدنا نحكي كلمتين اخي. قل لي عيونك. بدنا نلاقي حل بينك وبين حسناء، شو الواسطة اللي ممكن نحن نساويها؟ اخ يا استاذ اخ. كبسوا على الشاشة شباب، الله يعزكم. كبسوا. اقسم بالله يا استاذ قلبي، يعني شلون بدي اقول لك خيو، انا زلمة حياتي هيك للعذاب وبس، يعني منهار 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 خيو. سلامة قلبك. يعني هلا حسنة ما قدامي، ما قدامي هالحكي. طيب هلا حسنة بين الحياة والموت. دقيقة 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 فاضل، شوف شو مساوي. فاضل ليش هيك عم تسوي بحالك؟ ليش هيك عم تسوي بحالك؟ والله يا استاذ بدي ادفن حالي وانا حي خيو، بدي ادفن حالي وانا حي من الاخير. كله مشان حسنة؟ لك يا استاذ انت مانك عارفان شو في لك، مضحي اشياء ما بتخطر على بال بشر يا رجل. انت سمعت بشو مضحي؟ اسمع الخير اللي كان يقدم لها اياه، انت عبد عبد اسمع اسمع. لا يا كبك هذا الخير مثل بعضها، بس هلا حسنة بين الحياة والموت. اذا حسنة هلقتين بتموت، كل شيء بروح طاكوش، كله بروح على الفاضي. يعني بربك بذمتك بدي اسالك يا عبودي، مين بيحط 4 راس فلافل لحدا هلا بهالزمان هي؟ لك اخي حبيت حب عميانه، حبيت وانا مطمس في عيوني. والله عم اقول له مكتر، عم اقول له مكتر مكتر كثير. هلا ندر امبارح وكان يجيب لها تنك، كولا تنك. لك ندر امبارح، بتعرف شو ندر قدامي كنت معه على ال live انا. امبارح شقيت القميص. ندر قال انا بدي اجيب لك حلاوة، كيلو حلاوة. والله العظيم ندر قدام كل الناس. كيلو حلاوة الجبن بدي اجيب اذا بتقوم. اذا قطع ادهش واذا اخذ فتش. شباب ورد، شباب ورد. يا فضيل يا فضيل اسمعني اخي، انا عامل لك صلحه، رح نعمل لك ايدي بزنارك، رح نعمل لك نجيب لك اطرميزين مكدوس ونروح جاها لعند حسنه، شو رايك؟ لك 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 والله وقت رفضنا جبت له كيلو موز وكيوي ونجاص. وردة شباب وردة وفريز، ودقيت الباب جاب له جبت له، ماني مقصر عليه ابو حسنه. جبت له كيلو موز لابو حسنه؟ ايه والله. وين بده يروح فيه هذا الكيلو؟ والله وين؟ نعم. لك وين بده يروح فيها الكيلو؟ قال لي انا ما حطيت موز بتمي، مين اكلهن؟ حسنه وخواتها وابو حسنه، وانا ضليت قاعد من تم ساكت. اخس حريم هالحسنه، شو ضرسها طيب هالحسنه، فلافل بالضبط كيلو موز. شو هالحسنه هي؟ شو على لوش شايف هالحسنه؟ قضيتها اكل. والله يا اخي حسنه، خلينا نكون صريحين، حسنه شو بتلوش كثير حسنه؟ يعني إلها صغيرة ما بيقبل. درسها طيب ابو فاضل، بتحب الاكل حسنه؟ ايه عادي جيب لها البدا اياه. والله والله كفيت ووفيت. خرجك بدينك يا استاذ، بدينك. ايه في ليك عم احلفك بضميرك وبدينك، بدي اياك توجه رسالة. في عاشق عمل اللي انا عملته بس، في واحد حب مثل ما انا حبيت. لا والله الذكر اللي قدمته وينك؟ إيه وينك؟ إيه الخاشقجي ما بيقدمه. لا والله لا والله. لك يا رجل انه اللي بيقهرك واللي بيخليك تساوي غصة، لك انه يعني وجايب لها مثال 4 قراص فلافل حاف ما حكينا شيء، بس مع خس وخيار وبندوره وحمص ومايونيز. اي والله. مين ولك مين بيتحش هيك هلا بسندويشه؟ مين بيعبي هلا المكونات هي؟ مين بيحطها؟ خس. اسمعي، خس و4 قراص ولبن وحمص وشو كمان؟ اتذكر. ومايونيز. ومايونيز. لك دخيلك هالحسنة بعد كل هالاكل ما بتنتفخ؟ ما هي صارت يعني بتضرب بتضرب دغري، بتضرب. بتضرب دغري. يعني بتنفس. بيتك. اي وينك؟ يا حبيبي. إيه. عم كولون قديش كمان وماشي، هي بتعمل هيك وماشي معها. عم قول ايش منفخ. لك يا استاذ والله بحبها، والله بحبها، ما بخي، والله بحبها. يا اخي بحبها الزلمة، والله بحبها بحبها. شو بتحب فيها؟ اذا مقضيتها معك هيك حسنة، شو هالحب هذا؟ عيد ليه عيد. تحرجني لك؟ ليه تحرجني يا استاذ مهند؟ طيب انا حرجتها، ايه وينك؟ ايه فضحت المخلوقة العاب. لا لا، الله شو- يسامحك، انا عم احكي حرقة قلب والله، مو اكثر يا استاذ مهند. الله يقويك. يلا يلا يا ابني اللي خلقك، تعال اخي اسمع لي اقول لك، بدنا اخي نجيب صلحة. ايد بزنارك، ايد بزنارك، بتكون حمية نفس. اخي شو الصلحة؟ بدنا اخي بدنا ناخذ لها لحسنة، اسمع علي، بدنا ناخذ لها 4 سندويشات فلافل، 2 هوت دوغ، وقطرة شو؟ 200 مقدار. هلا ضروري تقول له هوت دوغ. شو هذا هوت هوتا؟ شو هاد؟ هوتا. هوتا هوتا. هذا هوت دوغ دوس علي هذا. دوس عليه؟ بدك دوس علي هذا. مشان شو؟ بدك نقاني يعني، نقاني يعني نخطي خطوة الفلافل يا فاضي. نقانق. يعني خلينا والله ما نعدي. بطمن عليك لك. بس ما ليه عم تحكي فهمينا؟ شمتاني فيني، شمتاني فيني، والله بعرف شمتاني. طيب بدي اسالك، إيه ما شاء الله البركة، حسنه صحتها منيحة ولا نحيفه؟ يعني صحتها مثل جسم باسمه. ومين باسمه؟ يعني اضعف من باسمه بشوي. لك مين باسمه؟ هاي باسمة، باسمة اللي طالعة معنا. باسمة يا برني اللي خلقك يا باسمة. إيه شو رح انت هلا شايفه لو باسمة سمينه ولا نحيفه؟ يعني ما بعرف. بس طلع، هي كانت ضعيفة، يعني عم اقول لك كانت اضعف من باسمة. تمام؟ سمنت على الفلافل. والله.